بسم الله الرحمن الرحيم. lecture 4 absolute minima and maxima. احنا الآن في week 4 derivative and application of derivatives. راح نعرف ال minimums and maximums، القيم العظمى والقيم الصغرى، وراح أيضا نشوف بعض الأمثلة على ذلك. طيب لو كان عندنا هنا في التعريف يقول let's f of x be a function defined in some interval. عندك الفترة ذي فرضناها، الفترة ذي كلها باي، والفانكشن اللي هي ال f of x معرفة على ذي الفترة، إذا مقابل اشتقاق and let x equal a be خلال الفترة ذي. and then we say if of a is the absolute minimum of x of x on I. طيب نقدر نقول إن الآن لو كان عندنا ال f of a، طبعا هنا مثلا افترضنا القيمة ذي ب a، هنا قيمتها اللي هي f of a، نقدر نقول إنها أقل قيمة والقيمة الصغرى. طيب f for all x belong to I, we have that f of a less or equal of x. إذا كانت عندنا بالنسبة لجميع قيم x، نجد أن ال f of a أقل أو يساوي قيم ال x. طبعا عندك القيم كلها بالنسبة هنا راح تاخذ قيم x، فتجد أن ال f of a أقل قيمة. إذا أقل قيمة الشرط يشترط أن أقل قيمة لكي تصبح هذا absolute minimum. طيب الآن راح نجي للشكل المقابل أو العظمى absolute maximum. We say that f of a is the absolute maximum of x خلال الفترة if for all x belong to I, then x جميع القيم x المعرفة فترة we have ال f of a bigger or equal to f of x. إذا كان العكس هنا، إذا كان ال f of a افترضنا أن هنا القيمة ذي a، وكان ال f of a هي أكبر قيمة موجودة خلال الدالة، فإنها الشرط يقول إنها راح تكون هي القيمة العظمى. وأنتم ملاحظين الآن هذه القيمة أقل قيمة تأخذها في الفترة I، تأخذها ال A. وهنا لو لاحظت إن القيمة اللي هنا موجودة عندك في السؤال، القيمة هنا C هي القيمة العظمى اللي راح تكون في هذا المنحنى الدالة function of x. The absolute minima and maxima, also called the absolute extrema. ممكن نقدر نقول على absolute extrema or just extrema. طيب هنا يقول لك only can only occur at a critical point. إذا القيم العظمى والصغرى الماكسيما and minima تحدث دائما أو فقط عند الكريتيكال بوينت. إيش هي الكريتيكال بوينت؟ اللي هي النقاط الحرجة. النقاط الحرجة point at which f of x dash مشتقة تساوي صفر. طبعا متى تساوي المشتقة صفر؟ المشتقة هذه تساوي صفر إذا كان عندنا على سبيل المثال السلوب والميل، هنا الاشتقاق راح يكون صفر، الأوف اوف داش إكس يساوي صفر. أيضا لاحظ أن النقطة اللي هنا عندك فسلوب راح يكون زيرو، معناه أن الاشتقاق الميل راح يكون صفر، فمعناه الاشتقاق بصفر. أيضا تحدث or undefined point النقاط غير معرفة and at the end point. إذا تحدث في النقاط غير المعرفة وفي
عندما تكون مشتقة الدالة بصفر، وأيضا في النقاط اللي هي أطراف الفترة. فهذه النقاط اللي هي critical point هي اللي ممكن نجد فيها ال absolute minimum and absolute maximum. Example 1, find the minimum and maximum value on فترة 0 5، وعندنا الفانكشن معرفها بالشكل الآتي. طيب الآن راح نوجد first the critical point. تالي 1 راح أقول find the critical point. إذا نحاول أن نجد النقاط الحرجة. نعرف أن دائما المينيموم والماكسيموم تحدث في النقاط الحرجة أو في أطراف الفترة. فبالتالي راح نوجد first الاشتقاق تبع f of x، فراح نشتق x cube يعطيك 3x square ماينس الأس ينضرب في 12 يعطينا 24 نطرح من الأس 1 بلس اشتقاق 45x يعطيك 45. بعد كذا راح نساويها بالصفر، القيمة راح نساويها بالصفر، فراح يعطيك 3x square minus 24 5 يساوي 0. الآن أساس نوجد الكريتيكال بوينت لازم نحل المعادلة، فخلونا نعمل فاكتور 3، فراح يعطيك هنا x square minus 8x plus 15 0. تمام. بعد كذا ممكن أحللها القوسين. تمام. حاصل جمعهم minus 8 وحاصل ضربهم 15، فنقول x minus 5 و x minus 3. تمام. حللناهم قوسين دي تساوي 0. بالتالي من القوس الأول أو القوس الثاني يساوي 0. تمام. لو كان القوس الأول يساوي 0 راح تكون ال x minus 5 يساوي 0، وهذا يعطيك إن ال x equal 5. هذا ال critical point الأولى. أو x minus 3 equal 0، هذا راح يعطينا ال x equal 3. إذا هذا النقطتين 5 وال x5 وال x3 نجد إن السلوب الميل بالنسبة للدالة f of x يكون 0. ولو لاحظنا هنا بعد في نفس الرسم، لاحظ عند ال x3 تجد إن الاشتقاق أو السلوب الميل 0، وأيضا عند ال 3 عند ال 5 فإن برضه راح تشوف هنا الميل يعطيك 0. فهذه النقاط الآن أول خطوة لإيجاد الحل. طيب الخطوة الثانية يقول evaluate. راح نعمل evaluate ال f of x السؤال at the critical point. راح نعمل evaluate at critical point وأيضا في أطراف الفترة. تمام. at critical point في أطراف الفترة راح نقول f of 0 عند الفترة ب0،
فراح يعطيك تكون القيمة دي بزيرو، راح يعطيك زيرو ماينس زيرو كيوب ماينس 12 زيرو سكوير بلس 45 زيرو بلس 1 سوري بلس 1. القيمة دي كلها بتروح بزيرو ويتبقى عندك 1. اوكي، القيم كلها دي راح تكون زيرو. ايضا راح نعمل evaluate at عندنا 2 critical point 3 و 5 وهنا الفترة ايضا 5 فبالتالي راح نعمل evaluate at 5 بعد ال 3. طيب 3 راح نقول هنا 3 cube minus 11 3 square plus 45 multiplied by 3 plus 1. تعمل هذه بالكالكوليتر راح يعطيك 55. أيضا critical point 5 square plus 45 plus 1. تمام، فلو حسبت القيمة ذي راح تكون عندك 51. طيب راح نستنتج الآن عندنا الابسولوت value الابسولوت maximum اللي هي أكبر قيمة اللي هي f of 3 اللي هي equal 55 والابسولوت minimum اللي هي عند ال f of 0 اللي هي تساوي 1. وإذا لو شفنا الشكل راح تجد عند ال 3 أن الدالة راح تاخذ أكبر قيمة خلال الفترة، وراح تجد عند 0 الصفر أن الدالة تاخذ أقل قيمة خلال الفترة من 0 إلى 5 أو من 0 إلى من 0 to 5. نعم. Example 2. Find the minimum and maximum value on 0 to 10. إذا عندك الفترة 0 to 10 function of x و e minus x. إذا function of x هي عبارة عن two functions مضروبة ببعض ال x وال e minus x، وعندنا شكل الدالة اللي هي من 0 to 10 منحنى الدالة. فأول خطوة مثل ما ذكرنا راح نوجد critical point. find critical point. طبعا أساس أوجدها راح أجعل المشتقة بصفر و نوجد قيمة الإكس. فالاشتقاق في ال f of x اشتقاقها هي عبارة عن دالتين مضروبة ببعض، راح نستخدم ال product rule الاشتقاق. فنقول الأول في مشتقة الثاني، الأول x مشتقة ال e minus x راح يعطيك minus e minus x plus الثاني e minus x في مشتقة الفانكشن الدالة الأولى اللي هي x مشتقتها ب1. طبعا ممكن تكتب. تمام، الآن ممكن أخذ ال e minus x مشترك، راح تبقى هنا عندنا minus x اوكي plus 1. تمام، إذا هذا هو الآن ممكن أعمل مسويها بالصفر، فأقول e minus x plus 1 equal 0. طبعا هنا في هذه الحالة راح تكون القيمة تكون x ب1، راح يكون القوس ده ب0. هذا الحالة اللي هي راح يكون فيها اللي هي الدالة تساوي 0. لما تكون x ب1
minus 1 plus 1 راح يعطيك 0. فالقوس ذا اللي هو x plus 1 هو 0، هذا راح يعطيك إن ال x تساوي 1. تمام. إذا هذه at 1 at x equal 1 راح تجد إن السلوب تبع الفانكشن شوف x equal 1 طبعا راح تجد إن السلوب هنا ب0 قيمة هنا. إذا المين يساوي 0. اوكي. بالفقرة الثانية راح نعمل evaluate. نقول هنا evaluate for 2 راح نقول evaluate at. احنا قلنا ال critical point اللي هي بتكون مشتقة ب0، وأيضا أطراف الفترة اللي هي 0 0 10. فراح نوجد خلال f 0 هذا راح يعطيك 0 e minus 0 اللي هو equal 0 طبعا. وجدنا ان ال x critical point ال x 1، فراح نعوض عن ال f 1 هو equal طبعا 1 minus 1. اوكي. هذا هي نفس القيمة اللي هي e minus راح نكتبها هي نفس القيمة 1 over e. اوكي. أيضا نهاية الفترة اللي هي 10، فراح نقول 10 e minus 10. اوكي. طيب الآن عندنا ال absolute max، أعلى قيمة راح تكون اللي هي ال f1 اللي هي قيمتها f1 اللي هي قيمتها 1 over. هذا أعلى قيمة. وأقل قيمة اللي هي absolute min راح تكون عند ال f of 0 هي قيمتها 0. ولو شفنا الشكل راح نجد أعلى قيمة لما تكون ال f of 1 اللي هي قيمتها هنا القيمة، هذه القيمة اللي هي 1 over e. هذه هي absolute x. وأقل قيمة لما تكون 0 of 0 equal 0، هذه القيمة اللي هي هنا absolute. نعم.